بسم الله. اقرأ باسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورہ زمر جو ہم سبقاً سیکھ رہے ہیں، 7 رکوع ہم نے سورہ زمر کے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم رکوع نمبر 8 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں، سیکھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورہ زمر رکوع نمبر 8 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وسیق الذین وسیق الذین کفروا كفروا إلى جهنم إلى جهنم زمرا، یہ زمرن ہے، وقت کی حالت میں زمرا پڑھا جائے گا۔ إلى جهنم زمرا، حتى
حتى إذا جاءوها حتى إذا جاءوها فتحت فتحت أبوابها أبوابها وقال لهم وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم ألم يأتكم رسل منكم رسل منكم يتلون عليكم يتلون عليكم آياتي آياتي ربكم آيات ربكم وينذرونكم وينذرونكم لقاء يومكم لقاء يومكم هذا لقاء يومكم هذا قالوا بلى قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب ولكن حقت كلمة العذاب كلمة العذاب على الكافرين على الكافرين قيل ادخلوا قيل ادخلوا
أبواب أبواب جهنم أبواب جهنم خالدين خالدين فيها خالدين فيها فبئس فبئس مثوى المتكبرين فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم وسيق الذين اتقوا ربهم ربهم إلى الجنة إلى الجنة زمرا إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها حتى إذا جاءوها وفتحت وفتحت أبوابها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها وقال لهم خزنتها سلام عليكم سلام عليكم طبتم طبتم فادخلوها طبتم فادخلوها خالدين خالدين وقالوا الحمد لله الذي وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده
वअदहू वअौरथनल अर्द वअौरथनल वअौरथनल अर्द नतबव्वउ नतबव्वउ मिनल जन्नति, उन्ने के साथ पढ़ेंगे, मिनल जन्नति हैसु नशा हैसु नशा फनिअम फनिअम अजरुल अजरुल आमिलीन फनिअम अजरुल आमिलीन। वतरल मलाइकता वतरल मलाइकता हाफीना हाफीना मिन हौलिल अर्शी मिन हौलिल हौलिल अर्शी युसब्बिहूना युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम वक़ुदिय बैनहुम बिलहक़्क़ि वक़ुदिय बैनहुम बिलहक़्क़ि बैनहुम बिलहक़्क़ि वक़ीलल हम्दु वक़ीलल हम्दु वक़ीलल हम्दु लिल्लाहि लिल्लाहि रब्बिल आलमीन वक़ीलल हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सामीन मोहतरम, सूरह ज़ुमर जब हमने सबकन शुरू की हुई थी, अल्लाह के फजलो करम से मुकम्मल हो गई है। इंशाअल्लाह अगले सबक में हम कुरान हकीम की तरतीब के लिहाज से सूरत नंबर 40 सूरतुल मुमिन शुरू करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम सीखने की, समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला आलिमुल गैबि
الشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.